بيطبقوا المصريين. ووصف الكابتن حسام البدري بالمنافق. وللأسف وجود ناقد رياضي مصري في الاستوديو ومش عارف مين المنافق، مين هو حقيقة المنافق اللي بيبني عقيدته ورأيه وقراراته ومواقفه في صالح وطنه، ولا اللي بيبني عقيدته ومواقفه وآراءه لصالح حساباته وأرقام حساباته في البنوك. مين فيهم اللي بيبقى منافق؟ اللي انا ارمي المايك بتاع البي ان عشان هو ملك لنظام في دولة بتؤجج اوضاع في الوطن العربي كله وتدعم الجماعات المتطرفة والارهابية وتأثيرها علينا احنا كمصر والتفجيرات اللي بتحصل واخوك واخويا، ولا اللي قاعد في بلد تانية وصايب وطنه وما عندوش مانع ان يصف رموز وطنه بالنفاق؟ مين افضل واحسن؟ ويطلع عليك راجل صحفي مغربي يقول لك اصل الكابتن حسام البدري موقفه عجيب وغريب وباهت في نفس القناة، مأجور طبعا، مدفوع له فلوس يعني، ويقول انه الكابتن حسام قال مصر فضلها على المغرب، مع انه حسام البدري ما قالش الكلام كده خالص. وقنوات الجزيرة بتعتاد كده انها توقع بين الدول وبين بعض من خلال استضافة بعض التافهين يدعوا بعض الكلام او يقتصوا جزء من الكلام يفتوا بيه. فيقول لك اصل حسام البدري قال مصر خيرها على المغرب، ومصر مش خيرها على المغرب. يقول لنا خيرها على المغرب في ايه؟ في الرياضة ولا في السياسة ولا في ايه؟ كلام الرتح ده بتاع المصاطب بتاع الجزيرة يعني. طبعا لا الكابتن حسام قال كده ولا واحد تافه زي ده هيأثر على علاقة المصريين بالمغاربة. ده احنا لسه جايبين لعيب من المغرب لسه واصل الساعة 5 الصبح النهاردة ازارو، يعني واصل من 5 ساعات تقريبا ولا 4 ساعات. ورغم كده بتحاول الجزيرة كعادتها، يعني ده اسلوب حياة. اللطيف بقى في البي ان سبور نفسها لما جه هشام الخلص اللي بيقدم الاستوديو بعد ماتش الزمالك ومستضيف طارق دياب والطرابلسي بعد ماتشات الزمالك والاهلي والفرق بتاعتنا، وبلسان الافعى الهادئ بيتكلم عشان يقنعنا ايه الافتراء اللي على البي ان ده. ايه اللي بيحصل يا جماعه؟ البي ان دي موجوده في كل حته، اذا كان المصريين هيرفضوها هنا في ملاعب العربيه هيقابلوها في امريكا وفي كندا وفي كل مكان في العالم. طب هيعملوا ايه؟ هنرفضها برضو يا هشام؟ عادي يعني. بيكلمنا عن خلط السياسه بالرياضه، وانا هعلم هشام الخلصي وامثاله في الجزيره الاعلام، وهعلمه لما يجي يتكلم يبقى فاهم هو بيقول ايه. الاول انا هسأله شوية اسئلة هشام الخلصي واللي زيه في الجزيرة او في البي ان سبور. يا صاحب الحياد، يا مدعي الفضيلة، يا متحدث عن قناة وكأنها قناة فضيلة، هسألك هل ناقشت في يوم من الايام في البي ان سبور فساد محمد بن همام ولا ما تقدرش؟ هل ناقشت تحقيقات الفيفا في الرشاوى اللي بتقدم او اللي قدمت من قطر للحصول على حق مونديال 2022 ولا ما تقدرش؟ هل ناقشت يا خالصي تجنيس اللاعبين ومحو الهوية العربية القطرية ولا ما تقدرش؟ هل ناقشت او حتى ألمحت عن العمال اللي بيموتوا في انشاء الاستادات والملاعب المستضيفة للمونديال والاعتراض من المنظمات الحقوقية اللي في العالم كله ولا ما تقدرش؟ هل ناقشت أزمة شركة جاردير وعقد الإذعان اللي معمول مع الكاف في عهد عيسى حياته اللي كان واخد من تحت الترابيزة منكو، واللي بناء عليه بتتكلم على الحقوق دلوقتي بتاعت بي ان سبور؟ اتكلمت على العقد ده اللي بيدرسه دلوقتي الكاف واعلن ان في كتير من الاخطاء هتتعدل الفترة الجاية؟
ولا ما تقدرش؟ انت يا خلصي بتتكلم عن تاريخ النادي الاهلي وان البي ان سبور من صناع تاريخ الاهلي الحديث. في بعض الاحيان نسمع كلام عبيط نضطر نرد عليه. البي ان سبور من صناع تاريخ الاهلي الحديث، ده اللي قاله الخلصي في وجود طارق دياب والطرابلسي. هي قناتك قدام النادي الاهلي اصلا هي كالقزم امام العملاق بالظبط. هو في جمهور يا ابني بيتفرج عليك قد جمهور الاهلي والزمالك اصلا؟ الاهلي والزمالك اللي بيصنعوا شهرة القنوات والمحطات الاذاعية والقنوات التلفزيونية. احب اقول له والدليل على كلامي اللي انا هعلمك يعني انت تتكلم ازاي واعلام ايه. هعلمك يعني ايه اعلام، ويعني لما تيجي تتكلم تفهم انت بتقول ايه. هات لي نادي كان مجهول صنع شهرته بين سبور مثلا، ما انتوا بتذيعوا مئات الماتشات. فكرني يعني، قول لي كان في نادي مجهول اسمه اكس وصنعت شعبيته من البين سبور. انت يا قزم بتتكلم عن صناعة تاريخ ومجد الاهلي او الزمالك؟ هعلمك اقول لك انت وامثالك في الجزيرة والجزيرة مباشر والبين سبور، ان انت لما تتكلم عن خلط السياسة بالرياضة انت مش فاهم. كلنا مع عدم خلط السياسة والرياضة على فكرة يعني، بس الكلام ده في الملعب. يعني لما منتخب مصر يواجه منتخب قطر في بطولة العالم مثلا للجودو لازم نلعب، لان الشعوب ملهاش علاقة بالسياسة. يعني اللعيب القطري اللي هيلعب قدامي ده ملوش علاقة بنظام عنده مندفع وطائش، هو ملوش ذنب. دي الفكرة، عدم خلط السياسة بالرياضة في الملعب.